السلام عليكم. هنعمل مع بعض النهاردة ترند البيتزا السايلة او بيتزا الكريب. تعالوا نشوف عملناه ازاي وطلع معانا جميل وبمقادير بسيطة جدا جدا. يلا على طول هنبدأ، بس قبل ما نبدأ ما ننساش نعمل لايك للفيديو وشير لو عجب. وزي ما اتفقنا مقاديرنا هتبقى بسيطة. معانا بيضة واحدة، معاها كوباية الا ربع من المية، معاها كوباية الا ربع من اللبن. عايزين تزودوا الكمية بعد ما تجربوا الاول وتشوفوا الوصفة تمام نزود. نضيف بقى معلقة صغيرة مليانة من الملح، عليها رشة من الفلفل عشان احنا حاطين بيضة. تمام، هنقلب بقى البيضة كويس كده الأول مع اللبن. عايزين تضيفوا أي بهارات تانية زي زعتر زي ريحان، زي ما تحبوا طبعا. هنضيف الدقيق بتاعنا بالتدريج، حوالي كوباية ونص كده من الدقيق لكوبايتين، حسب كل أنواع الدقيق بتكون مختلفة. فهننزل بالتدريج ونقلب لحد ما نوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده. خفيفة جدا، مش تقيلة ولا مية، يعني متوسطة كده زي ما انتوا شايفين القوام بتاع الكريب. كده العجينة جاهزة معانا، وكان ممكن نضربها في الخلاط او بالهاند بلندر زي ما تحبوا. في صينية بقى هندهن دهنة حلوة كده من زيت الزيتون او الزبدة او الزيت النباتي حسب الرغبة وحسب المتاح. وهننزل بطبقة رقيقة جدا من الكريب عشان يبقى طري معانا، والطعم بتاع العجينة ما يبقاش زيادة عن اللزوم. واي حشوة انتوا تحبوها. انا حطيت جبنة موتزاريلا وجبنة رومي. الجبنة الرومي هي اللي مدية طعم خطير للوصفة بصراحة، فما تستغنوش عن الجبنة الرومي. حاجة بسيطة خالص كده، رشة بسيطة مع فلفل مع طماطم. نكون شايلين القلب بتاعها واخدين بس اللحمة بتاعتها خلاص. وشوية زيتون والجبنة الرومي. عايزين تحطوا بسطرمة، عايزين تحطوا لانشون، بواقي لحمة مفرومة، بواقي فراخ، المتاح عندنا. بس انا عملتها بالخضار بس. انا الكمية دي عملت معايا صينيتين كبار. هندخلهم بقى الفرن على درجة حرارة 200 في الرف التحتاني خالص لمدة مثلا 10 دقايق، وتكونوا مراقبينها كده عشان ايه ما تتحرقش منكم. وبعدين نقيد لهم الشواية برضو بتاع 5 دقايق على حسب ما تاخدوا لون. وزي ما انتوا شايفين كده طالع جميل والله، بجد طعمه حلو قوي. بس بصراحة هي الجبنة الرومي اللي مخليه طعمه حلو ولذيذ وخفيف، وما خدش وقت ولا مجهود، وفعلا جميلة جدا. جربوا الوصفة بالطريقة اللي تحبوها وان شاء الله هتعجبكم. ولو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا له لايك وشير، واشوفكم على خير يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.